وكتمشي تا مثلا كدير شي motif غيعطوك فيه شهر ديال الحبس، فهمتي؟ كيزغبك الله كتنوض دير هاد المحامي هذا كيضربوك ب25 عام ديال الحبس، كيلصقولك شي روح، فهمتي؟ كي داير لها الله اعلم. مع شفتو عرفتو شلح، فهمتي؟ الشلح جا لكازا وتشرمل وبغا يدير البساله، فهمتي؟ هو يدير التحسينات. معمرها صامت شي رمضان، شي رمضان يدوزو تصومو زعما معمرها وقعات هادي، فهمتي؟ وديما la règle وريحة السرديلو والإلحادو، فهمتي؟ سير اختي بحال حياتك، سيري سيري رمضان هذا مبغيناش نخسرو الهضرة. الدريات اللي ما عمرها شافت الجن العاشق ها هو هذا اختي، هذا هو الجن العاشق. تبهديل والله الا التبهديل بالرب. واسودت وجوههم يومئذ، فهمتي؟ دابا مع كيجيب الكوبرا ديال 3600 ريال وكيبيعها للدراري، كيقول لهم راه d'origine، كيبيع عليهم 45000 ريال. علاش وجهو ولا بحال ما الله يستر. تخيل معايا يكون باك هذا فلوس الورث، فهمتي؟ غادي يقسمهم طاكوسات، والله امك ما يخلي لك شي حاجة، بل كلشي غيصرفو طاكوسات في السناكات. وتتخيل معايا صاحبي هاد الطوبيس تبيسات ليه الرويضه غير على شي 5 سنين القناوي، عطيو شي 5 سنين. كاينه في دربكم دابا حاليا، كاينه في دربكم، جات من الامارات دابا مع رمضان، فهمتي ولا لا؟ يعني الدور الخارجي راه كيزكى دابا، وحدي اختك، حدي اختك راه تاكل هاد ما غدا مع الامارات. تخيل معايا راه كيصلي العشاء، كيصلي العشاء مع الناس وداكشي، وكيحزق بالعاني باش ما يصليش التراوح، فهمتي ولا لا؟ راسي غتلاقي معاه مع ديك قبل الفطور مثلا بشي نص ساعة، غتلقى فمو لاصق، فهمتي؟ هو مسقوط من الدم، قطرة ديال الدم ما فيش، فهمتي ولا لا؟ وكيدوى بالاشارة، كيدوى بالاشارة صاحبي، مكانش يدويوه. شو على حياة كي دايرة صح، شو على حياة كي دايرة صح، لا ولاد لا وتاد لا رمضان يصومو كعباد الله، فهمتي؟ لا ليلة 27 يضرب قصريه ديال الكسكسو، حتى شي حاجة ما كتحمر الوجه، حتى هي بقات في الفلوس. حتى واخا يكون عندك الملاير وما القارون والله الرجله لا شريتيها، فهمتي ولا لا؟ سير اخا الله يعفو عليك، سير بعد منا بلا ما نسبك في هاد سيدنا رمضان، سير الله يعاوننا يعاونك. كتمشي للعروبيه عندهم، فهمتي؟ وكتبغي تخرج بالليل كيصيفطو معاك، زعما راه الكلاب كيعرفوه، فهمتي ولا؟ ويمشي يدوزك على الكلاب وكذا، فهمتي؟ وكتلقى فيه ريحه المازير ولا.